ما عبيش، لا لا، ما عبيش، لا قبل ما ثلاثة، ما ثلاثة، ما يغبط من ما ثلاثة، لا ما عبيش قبل. جاه ربي يعطونا الماء، رانا تعبنا، رانا موتنا. عندي 36 سنة في هالبقعة نعاني في الماء. ولادنا بنت وخلت ديارها وسكنت كرات اللي يخدم بهم يكري بهم باش عجال الماء. متنا، رانا هبنا. تجري نهار بعد 3 ايام ساعة وتقص، الناس نتقاتلوا ونروحوا بالبوادين فارغ. بجاه ربي يعطونا، جيبوا هون حتى من الواد، جيبوا هون حتى من الواد، الفايدة يدخل الديار. ما حاجناش بشيء، تنخلصوا الماء مش تناكل. بجاه ربي يعطونا الماء، رانا تعبنا برشا، رانا حطمنا، يموت ميت ما نلقوا منين نجيبوا له. نطلبوا من الحكومة تعطينا الماء، ما حاجتنا بشيء، ما حاجتنا بشيء. يعطونا الماء، راني يموت ميت ما نلقوا منين نجيبوه، كون نلعبوا ما نلقوا منين. ولادنا خلت ديارها، نساهم باش تسكن بلا ماء ومشات تكرت في تونس، اللي يخدموا بهم يكروا بهم وقاعدين شر ما كلم في تونس. بلادنا كل هرجت، قاعدة كان شياب، لا عندنا لا واد لا شعبة لا بير لا حتى حاجة. لا مكتب يخدم وعنده الماء، لا مستوصف يخدم وعنده الماء. معناها يجيبوا معروفين، يجيبوا بزوز وكذا بديل، سواء كان مكتب سواء كان مستوصف، فهمتني؟ انا واحد من الناس ماتت امي، خذيت citerne نتاع ماء من نفزه، من هني من البقعة اللي قاعد نحكي فيها حتى النفزه 14 كيلومتر، فهمت؟ جبت لتر ب 4000 تشرب منها الناس وغسلنا منها الميت وما لقينا حتى حاله اللي باش نركزوا بها. اللي عنده بهيم انا بعد اسبوع يجيب voyage، واللي ما عندهمش بهيم ليه ربي ما تم شايح. ولت النسوين والرجاويل يتعركوا، معناه الجارح خسر جارح على جال الماء. تعبنا على الماء ياسر، ومنطقة ظهر مقطوع والكراع حاشاك مكسر، ما نجمتش وليدي حتى نهز حتى بدون، والسبالة تجينا حتى نص ساعة لا ويقولوا السبالة هيتقص. احبسنا وليدي، حاشي بميه جيبها لي تدخلها لي للدار. رانا تعبنا، تعبنا ياسر، جمرنا يبقى جناح مكسر من السبال. ما مش ماء هذا نشربوا فيه، لا ماء ولا سم، ما عشناش بيه. اعطينا مية ندخل الدار، ندخلوا للدار ونرتاح. مسخ الماء مش نشربوا فيه ماء حاشاك الغدة. ولاد السعادة هذه نشرب فيها كل يوم ساعة، فيها 105 بيوت، فهمت؟ واحنا حاجتنا بالماء. الماء ما عندناش. عندي قهوة أخزرها كيفاش ما لقيت بها وين، لا تواليت، لو كان نجي جماعة الصحة تسكر. علاش ما يعطوناش ربط خاص؟ اللي صاير نخلصوه، لا ديال موجود نخلصوه. علاش هكا عجبنا؟ نهار بعد نهار نكري كرهبة ونمشي نلوج على الماء باش ولدي يخدم. علاه واش عملنا؟ علاه واش عملنا هكا؟ كي مش لازم، مش لازم، علاش نخلصوا في هذه نتاع رخصة ونخلصوا في كل شيء؟ ما لقينا وين نولوا. ثلاثة قهاوي عطاش، ثلاثة قهاوي موسخين، ما لقينا بها وين. اكثر من 300 عائلة هنا مربوطة بالشبكه هذه، دواوير كاملة اشترها مهاجر من سبب الماء، دوار كامل هاجر من السبب نتاع العطش. اقسم لك بالله توريهم لك هم دوار لهنا، يقول البحيحيه عمروا البحر الازرق وعمروا رواد غادي، ما عادش هربوا ولادهم وولاد الضربنيه كيف كيف، كلهم هذوما كلهم مشاو من سبب الماء، السبب الكل من العطش، هربوا من العطش. يروح لدارها لا يلقى شرب ماء، لا يلقى باش يغسل حوايجه، لا يلقى باش يدخل التواليت، فهمتوا؟ وين باش يولي بشر؟ نحن تو في العهد هذا، في عهد الثورة فهمتني مباركه، وزيد نبقوا كالعادة طالبنا لما سمعنا. بصفتي رئيس الجمعية المائية بزاقة، احنا لهنا مشكلتنا مشكلة ماء. الماء نتاعنا تعب على الاخر. اول حاجة. هي تبدا من الدراسة الاولى اللي عملها المقاول ولا اللي عملتها الهندسة الريفيه، تعبه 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 على الاخر. الحل يتمثل انه عندنا 3 عيون نتاع ماء يتجمعوا في خزان واحد كبير ويعملوا لنا ربط خاص. احنا طالبين ربط خاص، طالبين ربط خاص المنطقة أولاد السعادة ضربنية وبما صفة عامة زاقة. ربط خاص، الماء موجود عندنا، الماء موجود، لكن الدراسة اللي يجي يعمل دراسة يعملها فاشلة. تو قرابة 500 مليون مكلتها المنطقة هذية، اللي يجي يخدموا ب 40 مليون والباقي ما ثماش، الباقي ما ثماش. لو يصرفوا علينا 100 مليون فقط تو نتهنوا على 100 سنة أخرى.